السلام عليكم، كيف الحال يا جماعه؟ ان شاء الله طيبين بشوي حالكم. اليوم مقطعنا يا جماعه ما في لعبه يا جماعه، اليوم مقطعنا انا. والله حاليا يا جماعه اليوتيوب جيمنج ما في العاب كثيره، يعني قاعد تشوفون ما في العاب الواحد ينزلها، والاغلب قاعد ينزل مقاطع شاطحه، فقلنا ننزل مقطع شاطح مثل ما قاعد تشوفون المقطع اليوم. 5 نصايح كيف تبني قناه باليوتيوب قويه. اولا يا جماعه المقطع مو استهبال، لا والله من جد راح انا اعطيكم 5 نصايح. ما شاء الله اليوتيوبر كلهم اصلا في اليوتيوب في نصايح مره كثيره كيف تنجح باليوتيوب، ونصايح مفيده من صناع محتوى كرسوا حياتهم مده طويله في اليوتيوب وعندهم الخبره الكافيه انه يعطوكم نصايح. فانا ما يحتاج اني اجيك واقول لك نصايح، يعني انا احس اني خلاص خلينا ننهي المقطع. ولكن ما يمنع اني اشارك وياكم يا جماعه التجربه اللي جربتها في اليوتيوب، والنصايح اللي انا مره ودي اعطيكم اياها، مع انه في مثلها كثير باليوتيوب، ولكن ان النصايح تطلع من واحد واصل بابل 17 مليون مشترك. هذه مو كثيره يا جماعه، فلو سمحتوا اعطوني قيمه، اعطوني قيمه وقيمه لنصايحي لو سمحتوا. ها اوكي، فبدون نطول بدايه المقطع يا جماعه، فكره المقطع واضحه جدا. 5 نصايح انا مره اشوفها مفيده لاي واحد يبي يصنع محتوى في اليوتيوب او يسوي اي شيء في حياته، اي حلم يبيه بحياته. 5 نصايح هذه مره مهمه، خلينا نسمع 5 نصايح من واحد واصل 17 مليون. اوكي، اول طريقه للنجاح باي شيء تبي تسويه بحياتك هو انك تحب الشيء اللي قاعد تسويه. يا جماعه انا ادري كثرت بالنقطه هذه، كل مقاطع المليونيه اقول انه لازم تحب الشيء اللي تسويه، بس صدق والله لازم تحب الشيء اللي قاعد تسويه. اوكي قاعد اكرر مره ثانيه، شوف ركز معي، خليني اوضح لك شو يعني انك تحب الشيء اللي تسويه. لما تحب الشيء اللي قاعد تسويه راح تشوف لا اراديا انك قاعد تجتهد، وانك قاعد تصبر، وقاعد تسوي اشياء مو طبيعيه يسويها الاساسيات اللي للنجاح، انك قاعد تسويها لا اراديا لانك قاعد تحب الشيء اللي قاعد تسويه. انا عن نفسي اتذكر لحظه مستحيل انساها ابدا، اتذكر لحظه يا جماعه كنت امنتج بلابتوبي اللي اول لابتوب بديت فيه باليوتيوب، لابتوب زباله يا جماعه، مواصفاته جدا زباله. منتجت لمده 6 ساعات يا جماعه، من الساعه 6 الصبح الين 12 الظهر. يشهد ربي يا جماعه، اول ما ضغطت زر الرندر هاي زر الرندر يا جماعه علق اللابتوب. اي والله علق اللابتوب، علق، راح تعبي وشغلي كل 6 ساعات راح. اللحظه اللي علق فيها الجهاز انا انجلطت يا جماعه، طفيت الجهاز ورجعت شغلته ودخلت برنامج ادوبي بريميوم وقلت يا رب ما ينحذف، يا رب انحذف كل شيء. تدرون في اللحظه هذه انا ايش سويت؟ مع اني كنت في البدايه وما كان يتابعني الا 3 اشخاص، ومن ضمنهم انا واختي يمكن، والثالث انا ما ادري منه، الى الان مجهول الهويه. تدرون ايش سويت يا جماعه؟ كملت مره ثانيه، كملت 6 ساعات ثانيه يا جماعه، من 12 الى 6 المغرب، نزلت المقطع ورجعت نمت. طيب السؤال اللي راح يسال نفسه ليش؟ مع انك تو بالبدايه وما راح يتابعك الا 3 اشخاص، ليش 12 ساعه صارت فيها؟ ليش؟ لأنه بكل بساطة أنا أحب الشيء اللي كنت قاعد أسويه، كنت مستمتع جدا بالشيء اللي كنت أسويه. أسعد الناس في الحياة اللي هم شغلهم هي هوايتهم. الهواية هو الشيء اللي انت مرة تحبه بحياتك، كرة قدم او اي شيء ثاني. تخيل ان الهواية اللي تحبها هي شغلك، انت كذا اسعد انسان في الحياة. دائما نقول الحمد لله. هذا اول شيء يا جماعة، اللي هو انك لازم تحب الشيء اللي تسويه. اوكي ايها اليوتيوبر العظيم ابو فلا، ما هي الطريقة الثانية؟ الطريقة الثانية واللي كل الناس يتكلمون عنها، وهي سبب رئيسي لنجاح باي شيء في الحياة، اللي هو الاستمرارية. طبعا ما راح اطول في النقطة هذه لان في الكثير تكلموا عن النقطة هذه، انك تستمر بالشيء اللي قاعد تسويه. ولو تلاحظون ان الطريقة الثانية اللي هي الاستمرار راح تكون مرة سهلة لما انت تكون تحب الشيء. الاستمرارية راح تطورك مهما كان الشيء اللي قاعد تسويه، مثلا صنع محتوى في اليوتيوب راح تطورك من ناحية مونتاج، اسلوب القاء قدام الكاميرا. في ناس بدايتي في اليوتيوب الله وكيلكم يا جماعة ما كنت اطالع الكاميرا، كنت كذا انسى، كنت اطالع الشاشة هنا يا جماعة. شوفوا هنا، اوكي فصلت الكاميرا. خلاصة الموضوع استمر، لا توقف ابدا، الاستمرارية راح تطورك حبة حبة الين توصل. استمر مهما كانت الظروف ضدك والبيئة اللي انت محاط فيها، اهلك، اقاربك، الناس اللي حولك رافضين هالشيء هذا. وهذا اللي يوصلنا للنقطة الثالثة يا جماعة، اللي هي البيئة اللي انت محاط فيها تأثر. قبل لا نقول شيء لازم نعتمد نقطة يا جماعة، الناس اللي حولك يأثرون، نقطة انتهى. مستحيل الناس اللي حولك ما يأثرون فيك، لا تسوي فيها قوي حبيبي. كابتن اذا تحط نفسك في فشلة انت بتصير فاشل، اذا تحط نفسك بناس ناجحة راح تصير ناجح. لا تسوي فيها اني انا النقطة النور بين الظلام، لا تخسي حبيبي، هذه بالكرتون والافلام. انا لما بديت باليوتيوب ما قلت حق احد اني بديت باليوتيوب او اول 5 مقاطع، انا ما قلت حق احد ابدا، لاني اعرف ان اول 5 مقاطع راح تكون مرة بيض. فاذا اي احد من اهلي او ربعي شافوا اول 5 مقاطع، هيا تعال حسن نزلت مقطع، شنو هذا؟ حبيبي وقف، حبيبي وقف، قاعد تسوي تضيع وقتك، شنو هالمقطع الخرا؟ طول لي بالك يا صاحبي، هذه تو البداية، راح نتعدل يا اخي، راح نتعدل.
يعني تعدل يا ولد. شوف انا راح اختصرها. انا لما بديت باليوتيوب يا جماعه اخوي كان ضدي، ابوي كان ضدي، خصوصا لما كبرت القناه وصلت تقريبا 300 الى 400 الف مشترك. هنا ابوي يا جماعه رفض بشكل يا جماعه جدي، صدق صدق ابوي رفض اليوتيوب، قال لا تكمل بهالمجال هذا ابدا، لدرجه انه والله ابوي وصل لمرحله انه يتبرى مني، قال اما انا او اليوتيوب. هذا الكلام اتوقع المفروض اني ما اقوله، بس انا ابى اوصل الصوره المعاناه اللي مريت فيها والمعاناه اللي اغلب الناس اللي يبون يسوون شيء راح يمرون فيها، يمكن اصعب يمكن اقل، انا ما ادري. بس ابشركم الحمد لله الامور تعدلت، وابوي الان اللي قاعد يشوف مقاطع يا ابو الوالد كيف الحال؟ يا ابوي تاج راسي اقسم بالله لابس شورت، تاج راسي تاج راسي. بكل بساطه البيئه اللي حولك تاثر، فحاول دائما تغير البيئه او تكون ببيئه مناسبه للشيء اللي انت تبي توصل له. بس في اشياء ما تتغير، مثلا اذا الاهل كانوا معارضين مثلي، مثلا مثل قصه يا ابوي تاج راسي، يا ابوي حبيبي تاج راسي تاج راسي، يقطع ابو اللي عليك تسويه انك تقنعهم بان الشيء اللي قاعد تسويه مو غلط. طبعا كيف راح تقنعهم؟ لانك راح توصل. نعم انت لازم عزيزي وعزيزي المشاهد، الصدق والله ما امزح هذا كلام، انا والله ما قاعد اقول كلام يعني اني احمسكم، بالصدق اي شخص قاعد يسوي شيء هو مره يحبه، شيء هو مره متفائل انه راح يوصل، صدقوني راح ينزرع شيء في قلبك انك راح توصل. انا ما اقول 100% اني من بديت باليوتيوب كنت مقتنع واني واثق اني راح اوصل للمواصل اللي انا فيها هنا، اذا قلت الكلام هذا انا كذاب، بس صدقني في شيء راح يكون بقلبك كذا انك الا راح توصل. والله ديم يا رجال، والله قاعد اقول كلام قوي ديم. اوكي، والنقطة الرابعة والقبل الأخيرة ما ابي اطول عليكم، بكل بساطة خلك بنفسك. إذا ما فهمت إلى الآن أنا بقول، لما صرت والحمد لله أجيب 10,000 مشاهدة بالمقاطع، 20,000 مشاهدة، 2000 لايك، 3000 لايك، رقم كان مرة عظيم يا جماعة. صدقوني يا جماعة إني ما كنت أفرح بال10,000 مشاهدة وال20,000 مشاهدة، صدقون، مع إنه رقم مرة قوي، بس ما كنت أفرح. ليش؟ بكل بساطة لأن عيني ما كانت تطالع قناتي، عيني كانت تطالع قنوات الناس الثانيين اللي يجيبون 100,000 مشاهدة، اللي يجيبون 20,000 لايك، اللي يجيبون 200,000 مشاهدة، وأقول يا أخي شوف هذول وين واصلين وأنا أفرح على 10,000. أسوأ شيء لما أنت تحقق إنجازات إنك ما تفرح بالإنجازات اللي قاعد تسويها، وإنك تشوفها مرة قليلة بسبب إنك تراقب ناس ثانيين. يا أخي لا تراقب الناس يا أخي، يا أخي خلك بنفسك اللي نسيتها. استمتع بالإنجازات اللي قاعد تسويها، استمتع بال10,000 مشاهدة، استمتع بال20,000 مشاهدة، افرح، بعدها انهي اطمح للمزيد. انا مريت بالشعور هذا يا جماعه، فلهذا انا قلت لازم اقول النقطه هذه لانها مره سيئه نفسيا. كذا انت قاعد تدمر نفسك. لا يا اخوي، افرح بالانجاز اللي سويته وبعدها اطمح للمزيد. يعني اضرب المثال فيني يا عزيزي عزيز المشاهد، اعوذ بالله من كلمه انا، بس والله ما احب يعني، اللهم لا حسد، بس يا اخي اضرب المثال فيني يا جماعه، والله شعور مره جميل. لما كنت بالمرحله النفسيه السيئه هذه اللي كنت اطالع قنوات الناس، في كثير قنوات كنت اطالعها اقول شوف هذا كم قاعد يجيب، ما شاء الله ما شاء الله، مو حسد والعياذ بالله من الحسد، ولكن الغبطة هي انك شنو؟ ما ادري، بحط لكم اياه نسيت. كنت اقول يا الله هذا كم واصل، يا الله هذا كم واصل، استانس على 10,000 هذا 20,000. والان يا جماعه بعد ما عالجت المشكله هذه وانتبهت لنفسي ولشغلي، الان يا جماعه ما في احد اقدر اطالعه واقول له يا اخي هذا اعلى مني مشاهدات، ولو انه ترجع الحاله النفسيه اللي قبل. ما في برو، ما في، ما نقى عنده النمبر 1. نمبر 1 همبل يا جماعه، نمبر 1 همبل والتواضع يا جماعه، يعني اعوذ بالله يا جماعه، ما احب شوفة النفس كذا، اللهم لا حسد يا جماعه، يعني ما احب الاشياء هذه. اوكي، وصلنا لاخر شيء يا جماعه اللي هو رقم 5، اللي هو اخر شيء واللي هو اهم شيء بالنسبه لي. رقم 5 يا جماعه التوكل على الله. انا في كثير قاعد يتابعوني بغض النظر ان كنت مسلم، مسيحي، يهودي، تعبد قمر، شمس، كرة، ما يهمني، يا ربي يوفقك ويسر امرك وما لي دخل. انا عن نفسي التوكل على الله من اهم الاشياء اللي وصلتني له. من توكل على الله فهو حسبه. كل النقاط اللي قلتها يا جماعه كلها عادي تنخرب، او انك عادي تسوي كل الاشياء النقاط الاربعه وما تنجح عادي. يعني مثال عن نفسي، انا 4 نقاط هذه كلها سويتها، بس لو شغله واحده اللي هي انا شنو، لو تتذكرون قلت لكم انا دخلت في فتره الجامعه، انا بديت اليوتيوب يوم ما رضوا فيني الجامعه. تخيلوا لو رضوا فيني الجامعه، انا كنت راح افتح يوتيوب؟ لا. تخيلوا لو ابوي ما قدرت اقنعه باني اكمل باليوتيوب، راح اكمل يوتيوب؟ لا. تخيلوا لو انه صار لي حادث يا جماعه او مرض لا سمح الله، راح اكمل يوتيوب؟ لا. تخيلوا لو تزوجت واحدة مسة يا جماعة وقالت لي طلقني او اترك اليوتيوب، راح اكمل اليوتيوب؟ لا. انا خروف. لا. كل واحد فينا عنده حياته،
عنده قصته. انا ما اقدر، انت ما تقدر تاخذ قصتي، انا ما اقدر اخذ قصتك، حياتك، الواقع اللي انت عايش فيه. بس في شيء كلنا نقدر نسويه، ننتظر من الله الفرج، وننتظر من الله انه يوفقنا فيها، اللي هو التوكل على الله. اقسم بالله ويشهد الله اني ما اكذب عليكم بالقصه البسيطه القصيره هذه اللي راح اقول لكم اياها. يشهد ربي يا جماعه اني اخذت سجده لربي، والله العلي العظيم، بين الاذان والاقامه، بينهم يا جماعه الدعاء مستجاب. اتذكر يا جماعه اني دعيت الدعاء اللي يندعى بين الاذان والاقامه، بعدها اخذت السجود ودعيت، والسيت اب كان جنبي على اللابتوب، كان جنبي يوتيوب، كنت واصل تقريبا 10,000 او 20,000 مشترك. او قبل لا اخذ السجده طالعت المشتركين هو اسجد يا جماعه، كل الدعاء على اليوتيوب، ما عندي شيء ثاني. يا رب يا رازق يا غفور يا رحيم يا مستجاب للدعاء، يا ربي وفقني في قناتي في اليوتيوب ويسر لي اياها ونجحني يا رب العالمين، واجعلها اتذكرها، واجعلها منبر رزق عظيم لي ونجاح عظيم. انتوا قاعد تشوفون الان اللي قاعد يصير يا جماعه. الفكره اللي ابغى اوصلها بكل بساطه، اتبع الاسباب، اتبع، اجتهد. الاربع نقاط، وفي نقاط كثيره من يوتيوب، اجتهد الزبده، سوي كل شيء تقدر عليه عشان تنجح، واجعل الباقي على رب السماء. ربي راح يوفقك دام ان قلبك صافي وراضي والدينك وراضي ربك، والله ربك راح ييسر لك الامور. اجتهد واجعل الباقي على الله بس. وما تشوف الا فجاه كذا يا جماعه سكرت عينك فتحت عينك الا انت وصلت. انا الان 17 مليون واطمح لل 50 مليون، وانا والله ما كان عندي 100. يا ايش قاعد المهم يا جماعه، لا تنسوا تضغطوا زر اللايك، لانه مو دائما راح تاخذون نصايح من قناه كبيره مثلي. ابغى اكون صريح وياكم، باقي النصايح يا جماعه في نصايح مره كثيره، ما راح اعطيها الا لو تدخل معي كورسات تدريبيه، الكورس الواحد ب 1000 دولار. ازل في نقاط بعد مره كثيره ما تكلمت عنها، بس ما ابي اطول بدايه المقطع. هذه 5 نقاط بالنسبه لي اشوفها مره مهمه. وبس يا جماعه، ربي يوفقكم وييسر امركم، ويلا نبي نشوف قنوات كثيره يا جماعه. ترى انا مللت وانا في القمه لحالي، ايش في؟ ابي قنوات تطلع، يلا اشتودوا يا جماعه، يلا ازيدوا يا جماعه، يلا. السلام عليكم. Man, I've been fearless, I let them feel this. You know I spit it no cap when I kill